السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم حمزة الفضيلي، تنتلاقاو في فيديو جديد. نزولا عن طلب مجموعة من الإخوة، اليوم إن شاء الله ندير لكم واحد ليكزومبل ديال سبيا اللي غنخدمو بإيدي. داكوغ، غادي نبداو ان اكزومبل دو سبيا دو أ زد، وغادي نخدمو على لي زوبيراسيون دو تيراسمون. غنتخيلو ان عندنا واحد لوبيراسيون ديال تيراسمون وغادي نخدمو السبيا ديالها. كيف ما العادة وكيف سبق لينا هضرنا على السبيا، سي ان دوكيمون ديفالياسيون دي ريسك، واحد الوثيقة من أجل تقويم الأخطار. رومبلي شاك جور اي بور شاك اكتيفيتي، كتعمر كل نهار ولكل عمل، يعني الصباغة سبيا، الحفير سبيا، ترافونتور سبيا. دونك أي عمل عندي غنعمر ليه سبيا ديالو. ما كيعمرش غير اش اس او، سي اون كولابوراسيون انتر لي ديفيرون انترفونون، يعني كيدخلوا فيها جميع المتدخلين، عمال، شيف ديكيب، شيف شونتيي، l'animateur, le superviseur HSE, donc toutes les intervenants. Voilà, هذه SPA. و SPA كتعني safe plan of action. هذا هي الكلمة SPA، safe plan of action، بالفرنسية اللي هي plan d'action pour la sécurité، بالعربية خطة عمل من أجل السلامة. دائما SPA كيكون فيها المعلومات الآتية: تكون فيها مكان وزمان العمل ضروريين، من بعد لاكتيفيتي شنو العمل اللي عندي، هذه رقم واحد، يعني معلومات على المشروع والعمل. رقم ثاني هو مراحل هذا العمل، لي زيتاب دو لاكتيفيتي. ثالثة هما لي ريسك دو شاك ايتاب، اولا لي ريسك دو شاك étape de travail. الرابعة le plan d'action de la sécurité، أو ما يعني les mesures de prévention et de protection، وسائل الحماية والوقاية. خامسا حتى هي كتكون مهمة les ressources، الموارد، c'est-à-dire ما هي الموارد التي أحتاجها من أجل أنني نقدر نطبق هذاك لو بلان داكسيون ديال الوقاية والحماية. والموارد دائما ثلاث أنواع، سواء موارد تنظيمية دي ressources organisationnelles، سواء عبارة على matériel دي ressources matériel، سواء humain دي ressources humain موارد بشرية. إذا نقول على سواء موارد تنظيمية، سواء موارد لوجستيكية اللي هي الماتيريال، سواء موارد بشرية. تري بيان. اذا غنبداو في السبي ديالنا كيف ما العاده، دائما هنا لاطات، ها هي درت انا لاطات ديال اليوم اللي هي لو 1/11/2019. لاكتيفيتي او لانترفونسيون غادي نديرو تيراسمون تري بيان. لو بروجي سميت لو بروجي اللي عندي، باغ اكزومبل مثلا غادي نديرو بروجي ميز اون بلاس de pavé OCP بنغرير. ميزون بلاس ديال البافي OCP بنغرير. زون دو طرافاي، المكان فين خدامين تنكتبو هنا، مهم بزاف. فوالا، دابا غادي نرسمو الطابلو ديال السبيا. راه ممكن الموديل ديال السبيا تكتبو نتا بالطريقه اللي بغيتي. انا دابا غنرسم لكم ان موديل، دونك غنخدم بالباسبور. ما عنديش مسطره. Voilà. Donc, zone de travail. Très bien. Étape de l'activité. Les dangers. Et les ressources. Très bien. Très bien. فوالا، انا رسمت الطابلو ديالي. نبدا دابا. عندي اول حاجه هنا étape de l'activité.
مراحل العمل، مراحل هذا العمل اللي عندي. لي ريسك associés à chaque étape. لي ريسك اختار اللي عندي، لي ريسك associés à chaque étape. هنا عندي لو بلان داكسيون دو سيكوريتي، يعني دوك وسائل الحماية اللي غادي ندير دو سيكوريتي. هنا عندي لي ريسورس، الموارد، لي ريسورس. علاش الاخوه نخدم بايدي باش هكا تميتريزيو، هكا تعلموا اكثر. ما تنقولش سبيا، غنبداو سبيا دو ا زد. ومع الاسف درت لكم بزاف ديال التمارين دونك باش لي فالياسيون دو ريسك باش تعلموا ديمو، مي ما تلقاش تفاعل، ما تتجاوبوش عليهم ايتترا. ما تربح والو من يوتيوب سوي سيور سيرتان. انا نقولها لكم مره شي غندير فيديو انني ما مهتمش حتى بديك القضيه ديال 4000 ساعه، لان خاصك باش تربح من يوتيوب خاصك توصل 4000 ساعه. ما عمرني سولت فيها، ما عمرني دفعت الادسنس. الوغ دونك étape de l'activité, les risques associés à chaque étape, le plan d'action de sécurité, les ressources, الموارد. Donc les étapes de l'activité مراحل العمل ديال التيراسمون. هذه هضره اخرى. نورمالمون تيكون عندنا واحد الدوكيمون سميتو المود اوبيراتوار، تنهضر على خدمه بروفيسيونيل. من المود اوبيراتوار تنجبدو مراحل العمل. مراحل العمل ديال التيراسمون راه باينين على حسب كل خدمه. مثلا كنا غنديرو واحد الحفره كبيره، جينيرالمون تنبداو اننا كنديرو بريباراسيون تيران، بريباري لو تيران اي لو ماتيريال، وكنجيب الماتيريال ديالي يعني لي زونجان اللي غنحفر بهم. جينيرالمون هادشي اللي تيكون ديكاباج، كنحيد هاديك الطبقه الفوقانيه ديال التراب، وكيكون مثلا تيغاسمون نبدا نحفير اولا تيتسمى ديبلي. من بعد الا كنت غادي نغطي ديك الحفره كندير رومبلي، اولا ما كنتش غنغطيها غادي ندير ايفاكيي لي تيغ، يعني داك التراب اللي بقى تما خصني نتخلص منه. ايفاكيي لي تيغ ومن بعد غوميتر اون ايتا، مهمه بزاف هادي، اولا ما يسمى بالهاوس كيبينغ بالانجليزيه. الهاوس كيبينغ يعني كيما لقيتو، كيما لقيتي ديك البلاستيك خليها، علاش تنقولها بالدارجه، كيف ما لقيتي بلاستيك خليها. دابا نشوفوا لي ريسك اسوسيي ا شاك ايطاب، شنو هما الاخطار اللي ممكن يكونوا عندي. اذا هنا لي زونجان جايين، يقدر يكون عندي خطر ديال الاصطدام، ان لي زونجان يتصدموا مع بعضياتهم، ما يسمى بالفرنسيه كوليزيون. ركزوا على الكلمات كيفاش كيتكتبوا مزيان. كوليزيون، خطر الاصطدام. يقدر يكون عندي خطر الصدم، انني انا اولا سائق الشاحنه يقدر يضرب الحيط بوحدو ما يتصادم مع حتى واحد. عقلوا كاين الفرق بين كوليزيون، كوليزيون اصطدام، هادي جايه وهادي جايه. غنقولو كوليزيون اونتر دو فواتور. اورت هي الصدم، طوموبيله مثلا غضرب في شجره هي اورت، تضرب في جماد كتسمى اورت. عقلوا على هاد الكلمات عافاكم. انا عندي الحفير، يقدر يكون عندي الغبره. داكوغ، اذا الغبره ريسك دو بوسيير، ريسك دانالاسيون، استنشاق الغبار، دانالاسيون دو بوسيير ولا دو بوسيير. تري بيان، حنا كتبناه ريسك استنشاق الغبار. شنو لو ريسك ثاني الاخر اللي يقدر يكون عندي؟ يقدر يكون غونفيرسمون دي زونجان. نورمالمون خصنا نكتبوها نسيرو بالترتيب، نبداو بلي زونجان هما الاول تنساليهم عاد ندوزو للبوسيير. دونك تقدر تقلب ليا شي اونجان، غونفيرسمون دو لونجان ديال الآلة ولا المعدة. اونجان آلة بحال التراكس لابيل اتسيتيرا، هادو كيتسماو لي زونجان. يقدر شي خدام هاز تقولوا عليه يضرو ظهرو، لومبالجي. لومبالجي جات من لومبير، الناس اللي كيترينيو غيفهموني. لومبالجي الم اسفل الظهر في لومبير.
يقدر شي اونجين دوز ليه على شي واحد، ما يسمى بليكرازمون، بالعربيه السحق. اكرازمون بالعربيه سحق، يعني لونجين دوز على شي واحد كيتسمى اكرازمون. تقدر تكون عندي مثلا بليسيور، شي حاجه تجرحني اولا بليسيور. كندير جميع الاخطار الممكنه. نورمالمون موا بيرسونيلمون انا نعطيكم السكري ديالي في الخدمه كيفاش كنعمر سبيا. كندير واحد العمليه اللي كتسمى البرين ستورمينغ، العصاره الذهنيه، وكنجمع الافكار من عند الخدامه كاملين. دونك كنبقى ندور النهار كامل، نريح معاهم، تنهضر معاهم، ميم سي كنت خدام بوست ريسبونسابل. شنو الاخطار اللي تيبانوا لك خويا، شنو الاخطار اللي تيبانوا لك اختي، مثلا كانت بوست في العيالات، تنجمع جميع الاخطار الممكنه. البرين ستورمينغ. لن يجلس ليكتب من لم يقف ليعيش، هذه راه معروفه. الا بقيتي كتخدم في الاداره مابقاش تبقى خدمه الاداره، خصك تعيش عاد تقدر تكتب. دونك البرين ستورمينغ، العصاره الذهنيه، تقنيه لجمع الافكار. دونك بليسيور يقدر يكون عندي مثلا صداع، ريسك اوديتيف او لا سورديتي. يقدر يكون عندي مثلا الا كان عندي الضوء، شي موتور ديال الضوء، او لا يقدر يكون عندي ريسك ديليكتروكوسيون. الكتروكوسيون. يقدر الا كانت عندي ديك الحفره غارقه يكون عندي شوت دو بيرسون. دونك انا عمرات لي الورقه. يقدر الا كان عندي دوك الاشخاص المكان غير منظم، يقدر يكون عندي شوت اون بلان بيي، يعني التعثر، شوت اون بلان بيي، او لا تريبيشمون. ميم سي كاين واحد الفرق طفيف ما بين شوت اون بلان بيي، تريبيشمون والغليسمون. الغليسمون هو الانزلاق. دونك او دوطخ ريسك بيان سور، باقي اخطار اخرى اللي حاولوا نتوما ديروهم ليا في لي كومونتير. داكوغ، دونك انا هنا تنحاول باش الفيديو تاني ما يطوالش بزاف، ومره نبقاو نخدمو سبي على كل دومين ونحطها لكم في لاشين يوتيوب بهذه الطريقه. دونك لو بلان داكسيون سيكوريتي، يعني كيفاش غنحمي راسي في هاد الامور. اول حاجه عندي الحفر. اذا الحفر نورمالمون خاصه رخصه، لان الحفر سي ان ريسك كريتيك. اذا خاصني اون اوتوريزاسيون. بعض الشركات يسموها اوتوريزاسيون دو ترافاي، اوتوريزاسيون اللي هي جينيرالمون ان بيرمي de fouille, permis de fouille, ou là de terrain, ou là d'excavation, permis de fouille ou bien d'excavation. هادو سميات يختلفوا من شركة الأخرى، كيتسمى permis de fouille ou bien permis d'excavation. شنو خصني تاني؟ أنا عندي خطر لا كوليزيون، لوغ لو رونفيرسمون. إذا خاصني الشيفور ديالي يكون قاري مزيان على هادشي. إذا habilitation du conducteur. Habilitation du conducteur. Habilitation du conducteur. خاص الكونديكتور يكون مديرو لي واحد لا فورماسيون، الاهليه، لابيليتاسيون. عاوتاني باش ما تقلبش ليا لونجان، الي ستريكتومون يمنع منعا كليا، الي ستريكتومون انتيردي. انا كنوقع لي هاد المشكل بيرسونيلمون، كنوقع لي هاد المشكل من واحد لونجان كانت غاد كاميو كان غادي يتقلب، الحمد لله ما وقعش هذاك الشيء بسبب هاد القضيه اللي غنقول لكم دابا. يعني il est strictement interdit de démarrer avant de s'assurer que la benne est abaissée. la benne داك اللور ديال الكاميو ما ديماريش الكاميو حتى لا بين ترجع لبلاصتها، ماشي هي مهزوزه وانت كتحرك بالكاميو، لا. دابا هذا الكاميو لابين مهزوزه هكا، لا خلاتها ترجع لبلاصتها عاد كتحرك. سي بون، لابين ملي تكون مهزوزه ما تحركش، يقدر يتقلب الكاميو كيكون مختل التوازن. إلي ستريكتومون انتيردي دو ديماري افون دو ساسيوري، يعني قبل ان تتاكد كو لابين
est totalement ou là complètement abaissé. Voilà. Bien sûr حوايج اخرى باش ما يكونش عندي ريسك ديكرازمون، يعني لونجين ندوز على شي واحد il est strictement interdit de monter ou de descendre pendant que l'engin en mouvement. يعني ما خاص الخدام يطلع او ينزل من l'engin وهي en mouvement. Ne pas monter ou descendre. Ne pas monter ou descendre dans la véhicule en mouvement. ملي تكون l'engin en mouvement. الغبرة مثلا باش ما تكونش عندي خاص يكون عندي لاغوزاج دي بيست. ندير لاغوزاج دي بيست، يكون عندي ان ماسك ريسبيراتوار على الاقل، يعني واحد الماسك على النيف ديالي على الاقل الاف اف 1 بي 2 ولا الاف اف بي 3 الاف اف بي 2 ولا الاف اف بي 3. الناس اللي افونسي شويه في اجي سو غيفهموا هاد لي ماسك ديال الاف اف بي 2 اف اف بي 3، ونحاول ان شاء الله من بعد نديرو عليهم واحد الفيديو خاص بهم. داكور، دونك انا حاولت هنا ندير لكم غير كيلكو ان بلان داكسيون غير شي شويه باش الورق باش ما نكثرش عليكم والفيديو ما يطوالش، حتى الورقه عمرات ليا. دونك الكودي الا كانوا عندي لي زونجان داك القدام ديال لونجان ديال التراكس اولا كيتسمى الكودي ما خصنيش نهز فيه لو بيرسونيل، متفقين؟ دونك فوالا هذا هو الكودي. فوالا انا هاي التصويره ديال الكودي انا حطيتها لكم تري بيان. دونك ندوزو دابا للموارد. شنو غادي نحتاج؟ اول حاجه غادي نحتاجها مثلا غادي نحتاج لي زو بي اي، لي زيكيبمون دو بروتيكسيون انديفيديوال. غادي نحتاج لي زو بي اي لي بازيك اي واحد يلبسهم اللي هما شوسور دو سيكوريتي. ما غاديش ندخل نورمالمون خص الاشي اس يكون عارف الانواع، مع الاسف كنلاحظ بزاف ما كيديروهمش وما عارفينش الانواع، خطا كبير. راه لي زو بي اي ماشي كاملين بحال ماشي لو ميم دومين. دونك لي زو بي اي راه عندهم كاركتيرستيك. نورمالمون باش نخدم عمليه ديال التيراسمون خاصني اس ام بي على الاقل اولا الاس 3. نورمالمون خاصني النوع اس 3. خاصني لي لونيت نظارات، لي لونيت او موان الاو ان 166 او ان 166 هضران. خاصني ليغات تا هما داخل في لي زو بي اي، تيغون او ان 388 او ان 388. خاصني ان ماسك ريسبيراتوار على الأقل اف اف بي 2. دونك هادو لي زو بي اي تقريبا اللي غيخصوني في هاد العمل. بيان سور بلا ما نهضرو على لو كاسك دو سيكوريتي، كاسك دو سيكوريتي. دونك كاسك على الأقل او ان 397 او ان 397 او ان 397. وخصني ان جيلي ريترو فليشيسون، ريترو فليشيسون، واحد جيلي اللي تيعكس الضوء كيتسمى جيلي ريترو فليشيسون. فوالا هادو لي زو بي اي. خصني باش نفيريفي لي زونجان شكون لابيل، اذا خصني نصاوب واحد الدوكيمون اللي كيتسمى تشيك ليست، ليست دو فيريفيكاسيون تنفيريفي بها لونجان ديالي. دونك كتسمى تشيك ليست. راه عندي فيديو في القناه اللي كيهضر على لي تشيك ليست. غير خصني واحد السيد اللي تيراقب لونجان اللي كيتسمى فلاغ مان اولا سينيالور اولا غيدور. اذا لو فلاغ مان هو السيد اللي كيكون مع كنلاحظوا بزاف في الطريق تيرتب السير في الطريق، هذا كيتسمى لو فلاغ مان، لو سينيالور او بيان لو غيدور. راه هادي ايضا هنا في البلان داكسيون خاصني نقول هنا على الاقل بريزونس. انا نكتبها هنا نورمالمون خصها تكون هنا لتحت. بريزونس اوبليغاتوار
d'un flagman. فلاغ كتعني شعار، مان رجل حامل الشعار، هو داك السيد اللي كيرتب لا سيركيلاسيون، كينظم السير، كيتسمى لو فلاغ مان. هنا راه كنعاود ناكد، ما درتش لكم كاع الاخطاء، هنا ما درتش كاع الاخطار، هنا ما درتش كاع الحلول. نتوما ديروا كاع الحلول الممكنه، حطهم لي في لي كومونتير وانا نصححهم لكم واش سي بوسيبل او لا. ودائما هاد الحلول اللي تدير هنا خذ بعين الاعتبار لي ريسورس، واش عندك دوك الموارد ولا لا. هنا الا بغيت ندير سينياليزاسيون خاصني دي باريكاد، دوك لي باريير ديال السيكوريتي، باريكاد هما لي باريير بحال دوك تيكونوا في الصحارات اكسيتيرا، دوك كيتسموا دي باريير. اي خصني اش اس او، ان انيماتور اش اس او، اي خصني شيف ديكيب مثلا اللي غيخدم ديك الخدمه، ميم لي زوفريي. اذا كاع لي ريسورس قلنا لي ريسورس سواء بشريه، ريسورس هيومان، ماتيريال، ريسورس ماتيريال، او بيان ريسورس اورغانيزاسيونيل تنظيميه. هادو هما لي ريسورس كاملين اللي كيخصوني. اذا نتوما غديروا هنا لي ريسورس كاملين، حتى البيرمي راه ريسورس. تي بي ام، وي تي بي ام تول بوكس ميتينغ، ديك لا سونسيبيليزاسيون اللي غدير العمال حتى هي داخله في لي ريسورس ديالي، لي تي بي ام، لو تول بوكس سيفتي ميتينغ. فوالا دونك دابا سالينا، قلت لكم سبي في 6 ديال لي زيتاب. دابا سالينا ليطاب الاولى اللي فيها هي تعريف البروجي، سالينا ليطاب ديال الثانيه اللي هي ايطاب دو لاكتيفيتي، الثالثه لي ريسك اسوسيي ا شاك ايطاب، الرابعه لو بلان داكسيون دو سيكوريتي، الخامسه لي ريسورس، والسادسه والاخيره هو لونغاجمون الالتزام. غندير واحد لابارتي في السبيه اللي الهدف ديالها الالتزام، نورمالمون كتكون هنا لتحت متفقين. دونك انا بويسكو عمرت لي الورقه، انا غادي ندير لكم هاد لونغاجمون نكتبو في ورقه جديده، تبعوا معايا. فوالا انا جبت دابا الورقه، دونك غنكتب هنا لتحت منها، نلصقها معاها باش تعرفوا ان هاد نورمالمون هاد الورقه كتكون مع هاد لابارتي سينياتور مثلا دي بارتي ولا دي بيرسون المتدخلين impliqués، des personnes impliquées dans le développement du SPA, Safe Plan of Action. إذن signature des personnes impliquées dans le développement des SPA, Safe Plan of Action ou bien Plan d'Action pour la Sécurité. الطريقة اللي بغيتي، يقدر مثلا ندير على شكل طابلو، اذا انا مثلا غندير على شكل طابلو، تنفضل انا ندير على شكل طابلو. من هذه صافي نتخلصوا منها، نجيو هنا باش يبان لكم شنو كندير. غندير مثلا هنا animateur ou bien responsable HSE، animateur HSE، chef d'équipe les intervenants ou bien autres intervenants، يعني العمال وما تبقى من المتدخلين les autres intervenants. اذا هنا انيماتور اش اس او مثلا كتكتب السميه ديالو، او مثلا نكتب السميه ديالي باش نولي مشهور ياك، حمزه الفضيلي حمزه الفضيلي مثلا. شاف ديكيب واخا شهرين نشهروا معنا شي واحد، حسني الفديلي هذا صاحبي، حسني الفديلي مثلا هو شاف ديكيب. اوتر انترفونون يعني المتدخلين الاخرين، واخا يوسف بلحو مثلا، العمال الاخرين بلحو. سمح لنا اخويا يوسف لا غلطنا في سميتك. سعيد مازوز
دونك اي واحد هنا جميع المتدخلين ويسنيو هنا كتسني دونك هادي شنو كدير؟ هذا اونغاجمون. اذا لابارتي السادسه ديال السبيا هي لونغاجمون، الالتزام. اذا عافاكم ملي تسول حتى السبيا في لونتروتيان، دابا حنا درنا خدمه بروفيسيونيل كيفاش تعمرها في لونتروتيان، ما تعطيش غير التعريف، عطيه بحال هكا المراحل شنو خاص امتى كتبدل السبيا. اذا دابا السبيا كتبدل الا تبدل احد هاد العناصر، مثلا تبدلوا هاد لي زانترفونون غادي تبدل السبيا. مثلا حمزه ما بقاش هو الانيماتور، غتحيد حمزه من هنا وغادي شكل ولا انيماتور، خالد ولا ايوب ويسني هنا. الخدامه ما بقاش واحد الخدام، سعيد معزوز ما بقاش، غتجيب الخدام الاخر ويسني هنايا. فاهمين؟ تبدلوا مراحل العمل، كنا غادي نخدموا بجي سي بي مبقيناش نخدموا بجي سي بي، غنجيبوا تراكس يعني اللي كتسمى فرنسيه شارجوز. اذا تبدلوا هنا مراحل، تبدلات لي مراحل العمل. اذا تبدلوا لي مراحل العمل تتبدل اوتوماتيكمون السبيه، كدير لها سكون ابيل لا ميزاجور. بارفوا حتى الا تبدلت الحاله الجويه لي كونديسيون ميتيورولوجيك بالفرنسيه كنبدلو ولا كنديروا لا ميزاجور او بيان لاكتياليزاسيون، اكتياليزي التجديد ديال السبي ديالنا. هي اف 5 في لانفورماتيك ياك، اف 5 هي اللي كدير اكتياليزي. داكوغ. دونك سبي ايضا ممكن نسموها سميات اخرين، فكاين اللي كيسميها جي سي اي جوب سيفتي اناليزيز، كاين اللي كيسميها تو سامبلومون ليفالياسيون دي ريسك كوتيديان، ولا يعني تقويم الاخطار اليوميه. يعني لو نون سي با ان بروبليم. ليسونسيال لوبجيكتيف ديالها دائما فيها هاد 6 مراحل اللي هضرنا عليهم اليوم، اللي هما معلومات عامه عن المشروع، لي زيتاب دو لاكتيفيتي، لي ريسك اسوسيي ا شاك ايتاب، لو بلان داكسيون ديالي de sécurité, les ressources, الموارد، واخر ايتاب اللي هي l'engagement des différents intervenants. L'engagement des différents intervenants في le projet ou bien في l'activité، لان سبيا كتعمر pour chaque activité. دونك وعرفنا ايضا امتى كتبدل سبيا، قلنا لا تبدل لو بيرسونيل، لا تبدلات لاكتيفيتي، لا تبدلوا لي ريسك، ou حتى الا تبدلوا les conditions météorologiques. Donc si vous avez des questions, n'hésitez pas à commenter la vidéo et merci de la partager لأن إن شاء الله تكون bénéfique بالنسبة يستافدوا منها أغلبية الناس. وما تنسوش اثنان لا يتعلمان، المتكبر والمستحيي. تشاو تشاو، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.